غيمان كتحسب مثلا باغ اكزومبل خديتي او ايكال اكسبونونسيال دو تي، غادي دير دي دو او ديالك غتعطيك هي اكسبونونسيال دو تي دي دو تي، و تي هي الان ما سلككش غتشوف شونجمون د فاريابل اخر. يعني الشونجمون د فاريابل راه كيبقى واحد البحر حتى هو راه واسع. يعني انا غير كنشرح يعني بين غيمان والجينيراليزي، كيبقى انت عليك تلقى لو شونجمون اللي يناسبك. واش مفهوم شنو كنقصد؟ يعني هنا ماشي الهدف ديالي انني نحس بهذاك الانتغرال، انا الهدف ديالي هو انني نقول لكم بان ما كاينش فرق بين الغيمان والجينيراليزي في شونجمون د فاريابل في الانتغراسيون بار بارتي. الفرق الوحيد هو ان في الجينيراليزي تيكون عندي ني با ديفيني في واحد لو بوين، عندي مشكل في واحد لو بوين الوغ كنديرو ليميت. اما لا ميثود راه كتبقى هي لا ميم، يعني اللي كان ضابط الشونجمون l'intégration par partie في ريمان راه ما كاينش مشكل هنايا، راه ميم ديمارش. صافي واش ندوزو؟ حتى الا بغيتو نخدمو ليكزومبل اللي ما خدمناش نعاودو نخدموه غنديروه في الاخر باش تكون الحصه التاليه كاع، ونزيدو ليكزومبل اللي ما كناش خدمناها غنوجدهم ونبريزونطيهم. صافي دوزيها اسماء. Un changement de variable peut transformer une intégrale généralisée en intégrale de Riemann, ce qui montre la convergence de l'intégrale généralisée. هنايا لا غومارك خصنا نخدمو عليها اكزومبل صراحه باش تبان كثر. يعني كيكون عندك واحد لو شونجمون فاريابل كديرو وكيولي يردك الانتغرال دو غيمان، يعني ما كيبقاش مشكل، كتولي تبان لك لا كونفيرجونس عاديه بحال كيما غيمان. بحال مثلا ليكزومبل calculer l'intégrale moins 1 ديال 1 sur la racine de 1 moins t carré. الا خدينا هاد الانتغرال هذا ملي غادي نديرو شونجمون د فاريابل غناخدو السينوس غنتبعو هاد لا ديمارش هادي غيولي عندي لي بورن هما موان بي سور 2 و بي سور 2. يعني بحال غنولي ننتقل من الانتغرال جينيراليزي للانتغرال دو غيمان، ما عنديش مشكل في لي بورن كونطخ موان كيتبدلوا لي بورن كيتبدلوا الانتغرال كامل. واش مفهومه؟ صافي ندوزو. لا غومارك راه واضحه، غير هاد ليكزومبل اللي قبل ديال سينوس ديال اكسبونونسيال دو تي حتى نعاودو نديرو. دابا l'intégral absolument convergent positif on a deux cas. هذه راه كنت سينياليت ليها في الاول فاش هضرنا على هذاك قبل ما نبريزونطيو لي كريتير دو كومباريزون، كريتير ديكيفالونس ونيغليجابيليتي وهادو كاع الكريتير كاملين. قلنا شرنا بنا ضروري تكون لا فونكسيون اللي بوزيتيف، سينو تنضربو في لو سيني موان، سينو تنستعملو الفالور ابسولي. وهنايا غادي نخدمو بالفالور ابسولي. Si f n'est pas positif, on a deux cas. Soit f est négatif, وغنضرب في سيني موا ولا نستعمل فالور ابسولي، ou bien إلا خدمنا الفالور ابسولي هنا غنوليو نهضرو على absolument convergente ou non. Soit f change de signe, dans ce cas, on considère la valeur absolue de f qui est positive. Pour cela, on a besoin de définir la convergence absolue. يعني ملي تنهضرو على f n'est pas positive عندنا deux cas. Soit il est négatif, quand le signe moins positif, soit il change de signe. Et on utilise la valeur absolue, ou la convergence absolue. Est-ce qu'on passe? مفهومة. دابا دوزيها اسمع. Il soit f défini de a b une fonction localement intégrable. On dit que l'intégrale de a à b de f de t de dt est absolument convergente si l'intégrale de la valeur
On dit qu'il est absolument convergent. Il est la valeur absolue, la fonction اللي داخل de l'intégrale, نلقاها converge, alors l'intégrale est absolument convergente. Oui, Souhaïla, les fonctions trigonométriques, le cosinus, tangente, on utilise la valeur absolue, la convergence absolue. Oui. Par exemple, là où l'exemple limite, sinus de t sur t puissance alpha est absolument convergente. Il a l'intégrale de 1 jusqu'à l'infini de sinus de t sur t puissance alpha. On a l'intégrale de 1 plus l'infini de la valeur absolue de sinus de t sur t puissance alpha. On a la valeur absolue de sinus de t sur t puissance alpha est inférieure à 1 sur t puissance alpha. غنكتب هذا l'exemple هذا باش تفهموا مزيان. غنكتبو أسماء أنا منسيونيت هذه الصورة في الجروب شوفوا بلا ما تكتب هي بريزونتي دابا حيت راه صيفطها لك.